السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشاهدين والمتابعين الأوفياء الأعزاء. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم تنتواجدوا بشاطئ الرباط العاصمة. نحن هنا لنقدم لكم أفضل المحتويات والمعلومات. تابعونا للاستمتاع بكل ما هو جديد ومثير عن هذا المكان الجميل والمثير للزيارة. شاطئ الرباط يعتبر موطنا لمجموعة متنوعة من الأنشطة الرياضية والممتعة والمثيرة. ركوب الأمواج يعتبر شاطئ الرباط موطنا رائعا لمحبي ركوب الأمواج بفضل الرياح والأمواج المناسبة. بالنسبة للسباحة، الشاطئ يوفر مياه هادئة وآمنة لممارسة السباحة. الجري والمشي على الشاطئ تجربة لطيفة للمشي أو الجري على الرمال الناعمة. كرة الطائرة الشاطئية وكذلك أنشطة شعبية. الصيد، لمحبي الصيد يمكنكم الصيد من الشاطئ أو استئجار قوارب الصيد العميق. وهذا نادي الجيسكي للرباط، يشتهر بتقديم العديد من الحركات البهلوانية المثيرة على الماء، مثل القفزات العالية سرعات عالية. تعتبر هذه الرياضة مثيرة وتتطلب مهارات كبيرة للتوازن والتحكم على الماء والقيام بحركات استعراضية السريعة والحركات المتقدمة والمتميزة. وهذه الرياضة يعملها المتخصصون في رياضة التزلج على الماء. ممارسة الرياضات المائية لها العديد من الفوائد الصحية. ممارسة اليوغا واللياقة البدنية. الشاطئ مكان رائع لممارسة اليوغا أو تمارين اللياقة البدنية بمنظر البحر الرائع. تجمع هذه الأنشطة بين المتعة واللياقة البدنية والاسترخاء، مما يجعل شاطئ الرباط وجهة مثالية للمتعة الصيفية. إليكم بعضها: تحسين اللياقة البدنية، تتطلب الرياضات المائية استخدام العضلات بشكل متكرر ومتواصل، مما يساهم في تحسين اللياقة البدنية العامة وزيادة القوة والمرونة. تقوية العضلات، تشمل الرياضات المائية تمارين مثل السباحة، ركوب الأمواج والتجديف، والتي تعمل على تقوية العضلات بشكل عام، بما في ذلك العضلات في الذراعين والأرجل والأساس.
تحسن القدرة التنفسية، يتطلب العمل في الماء استخدام قوة الشد والدفع، مما يعزز القدرة التنفسية. تقليل الضغط على المفاصل، يعتبر العمل في الماء خفيفا على المفاصل، وبالتالي يقلل من الضغط والصدمات التي يتعرض لها الجسم خلال ممارسة التمارين الأخرى. تحسين الصحة العقلية، يعتبر الانغماس في الماء والقيام بالرياضات المائية مسليا ومريحا. حرق السعرات الحرارية، هذه بعض الفوائد الصحية لممارسة الرياضة المائية. يشجع دائما على ممارستها بانتظام وبالطبع وفقا للقدرات الشخصية والحالة الصحية العامة، وفرجة ممتعة.
أحبتي في الله، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وإلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة لكي نحسن من جودة المحتوى. كل التقدير والاحترام لكم جميعا، وإلى فيديو لاحق إن شاء الله. شكرا على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة تعالى وبركاته.